السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنقدم لكم طاجين ديال الدجاج بالبصله والزبيب، كيجيو رائعين. ومن بعد غندير لكم واحد العصير اللي هو كيجي واعر. ان شاء الله تكونوا على خير ويعجبكم هاد الطاجين ان شاء الله اللي غندير. دابا غنديرو التتبيله، غنديرو بزار واحد معلقه صغيرة، معلقه صغيرة ديال السكينجبير، واحد 6 الفصوص ديال الثوم. الدجاج كيبغي الثومه. عندنا معلقه ديال الكركم، خرقوم عرق. عندنا السمن، عندنا الماء، خصنا نكبو الماء. واحد شوية ديال الماء، وعندنا شوية ديال الربيع. ونتبلو هاد الدجاج اللي عندنا، اللي عندك. انا درت قياسي وانتم ديروا القياس اللي عندكم. انا ندير 4 الاطراف. نزيدو واحد شوية الماء. ونديرو الملحة حسب الذوق، قياس واحد نص معلقه صغيرة، حيت السمح شوية كيكون مالح. كنديرو واحد نص حامضه معصوره، وكان نتبلو هاد الدجاج ديالنا. الصدر حليه لانه ما كيدخلش معاه العطريه، دائما حليه. كل واحد يدير القياس اللي علاش قد. ودابا درنا فوق البوطه يتشحر لينا واحد شوية، ولكن انا دائما كندير هاد المقله ديال الوجديه من التحت باش ما يتهرش ليا الطاجين. كندير واحد 2 عواد ديال القرفه، 2 عواد ديال القرفه كنزيدهم، واحد 2 ورقات ديال الغار اولا ورقة سيدنا موسى، جوجات كيجيو رائعين، كيجي يعطيو واحد النسمه واعرة. وان شاء الله حتى يبدا يتشحروا لينا ان شاء الله، وغادي نوريكم. دابا غنقلبوه. وغنزيدو عليه البصله مشلضه، تكون صغيرة، بصله صغيرة مشلضه، هي اللي كتعطينا ديك الدغميره ديال تاع من التحت. كنديروا البصله دواور يكونوا رقاق باش تجي معسله، ما ديريهاش غليظة. واحد 2 بصلات كبار درت، ديري قياسك، القياس اللي بغيتي. والزبيب انا درت هاد الكحل اللي كنغسلوه مزيان وكنرقدوه من قبل عاد باش كنديروه وسط الطاجين، هنا. وكنديروا الزيت الزيتون والزيت المائده، واحد ربع كاس، وكنديروا القرفه من الفوق. اللي بغى يدير السكر يديرو، انا ما بغيتش ندير السكر. وغنسدو عليه دابا، غنجهدو عليه البوطه شوية تنحسو به بدا يدخل مع الطياب، وكنقصوا عليه على خاطرو تيطيب على خاطرو. والعصير عندنا غير خيزو، وعندنا ال fraise عندي مثلج، الا كان fraîche ديروه هاد شوية ديال ال fraise. وعندنا كاس ما عامرش ديال الحامض معصور، وعندنا كاس تاع الماء، وعندنا كاس كبير ديال الليمون معصور، وعندنا 3 معالق ديال السكر. اللي بغى يدير يزيد كثر يزيد كثر، انا درت قياسي. ودابا غنمشيو نطحنوه ونحطوه مع الطاجين ديالنا ان شاء الله. وهذا هو الطاجين، خليناه تشرب مزيان، خلينا طاب على خاطرو. والعصير اللي درنا ما تنساونيش في ال like و abonner وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد. السلام عليكم.